يأجوج ومأجوج والردم العظيم حكاية دامت لآلاف السنين في زمن القديم قدم التاريخ وأصله، وفي مشارق الأرض نشأ عبد صالح عرف بذي القرنين، وتسخرت له أسباب العلم والمعرفة ليصبح من أعظم ملوك العالم بذلك الزمان. وامتد ملكه لمشارق الأرض ومغاربها. وهنا كانت اللحظة التي كتب بها التاريخ بصفحة جديدة. ففي بقعة من بقاع الأرض كانت هناك أقوام يملأ الشر قلوبهم، يعيشون في أرض جرداء لا حياة فيها. يأجوج ومأجوج من نسل يافث بن نوح، لكنهم لا يشبهون البشر في شيء. كانوا يسكنون الكهوف ويحفرون الأرض ليسكنوا في أسفلها. هم قصار القامة لكن أعدادهم كبيرة، يتكاثرون بسرعة هائلة، فالواحد منهم لا يموت قبل أن يرى 1000 من أبنائه يحملون السلاح. كانوا إذا ظهروا على الأرض تموج الأرض بهم من كثرة أعدادهم، وهم أشبه ما يكون إلى الزواحف. وسكنوا جنوب الأرض ومغربها. أجسامهم تتأثر بالحرارة فلا يظهرون في الشمس الحارقة دون غطاء يكسوهم، ولذلك انحصر وجودهم في المناطق الباردة وعلى الأرجح. في القارة الجنوبية في أنتاركتيكا، وراء جبل من الجليد لم يكن كما هو الآن. إنه جدار الجليدي الذي حير العالم، فيه أسرار الحضارات القديمة. فما هو أصل هذا الجدار؟ وما الذي يخفيه عنا من أسرار؟ إن وراء وجود جدار قصة عظيمة. ففي عصر الملك ذي القرنين كان هنالك قريتان يسكن فيهما قوم اشتهروا بصناعة الحديد والنحاس بشكل كبير، حتى جاءت عليهم فترة من الزمن عانوا فيها الكثير. فقد ظهر عليهم قوم من تحت الأرض كان اسمهم الذي اشتهروا به دليلا على صفاتهم. يأجوج ومأجوج. فيأجوج كانوا ذو شعر كثيف يغطي كامل أجسادهم، لكن مأجوج كانت جلودهم كجلود التماسيح. أشكالهم أشبه إلى النفوخ من البشر وذو قامة قصيرة. يأجوج ذكور ومأجوج إناث. ظهورهم من تحت الأرض يشبه سيلا دافقا لكثرة عددهم،
وأي أرض يحلون بها يسلبون خيرها، فلا يبقى فيها أي شيء يدل على أنه كان فيها حياة. وفي ذاك الزمان كان أهل القريتين يعانون من هجمات يأجوج ومأجوج المتكررة عليهم، حتى سمعوا بذي القرنين وعرفوا عنه القوة والشدة ورساخة العقل والإيمان، فما كان منهم إلا أن بعثوا نفرا منهم ليخبروه بما أصابهم. وما وقع بهم من ظلم لعله يعينهم على ما هم فيه. ولما وصل إليه خبرهم أمر بتجهيز جيش كامل العتاد، وانطلق بهم يعبر السهول والجبال والبحار. من مشرق الأرض إلى مغربها ثم جنوبها. وكان إذا مر بقوم نظر لحالهم وأقام الحق بينهم بما أمر، وعلمهم طريق الله حكمة وعلما، فما كان منهم إلا أن اتبعوه. أما من فضل الباطل على الحق فكان يعاقبه أشد عقاب. واستمر في طريقه يقود جيشه نحو الجنوب حتى وصل إلى أنتاركتيكا عند غروب الشمس عنها، فوجد فيها قوما يصنعون عتاد الحرب، ويحيط بهم النحاس والحديد من كل اتجاه. ثم رأى قوما آخرين يخرجون من وراء الجبال كالسيل الجارف، يهجمون على أهل تلك القرية فيقتلون منهم الكثير، فتحرك إليهم بجيشه الضخم يرد الظلم عنهم. وقامت حرب كبرى بينه وبين يأجوج ومأجوج، دامت حتى الصباح، ثم انسحب قوم يأجوج ومأجوج تحت الظلام قبل أن تطلع الشمس عليهم فيقتلهم حرها. ومع حلول الصباح أمر ذو القرنين جيشه والقوم بأن يجلبوا له كل ما يجدوه من حديد أو نحاس ليردم به بين الجبلين، فيسد فتحة خروج يأجوج ومأجوج عليهم. وأشعل نارا ضخمة وكبيرة أحاطت بهم فمنعتهم من الخروج، وأمر بصب الحديد والنحاس المنصهر على مكان خروجهم، وسوى بين قمم الجبال بعضها ببعض ليصبح هذا الردم كالسد المنيع أمام قوم يأجوج ومأجوج، وأصبح يشبه الجدار الفاصل. ومع مرور الزمن تجمد كامل السد واشتد متانة وصلابة عليهم بفضل برودة الجو في تلك القارة، فتجمدت أجسادهم وحبسوا في مساكنهم، وسيبقون كذلك حتى يدك الردم ويذوب عنهم الجليد فيخرجون. وقد يحدث ذلك في زمان ليس ببعيد. وفي هذه اللحظة ستزلزل الأرض بالكامل كما حدث في لحظة انقراض الديناصورات. فيخرج قوم يأجوج ومأجوج من كل حدب، أي من كل الجبال التي كانوا يسكنون.
ويغزون كافة أرجاء الأرض حتى يتحقق انتقامهم من كل البشر. وفي آخر المطاف، بعد أن يكونوا قد قضوا على معظم سكان الأرض، سيصلون إلى جبل طور في فلسطين ويوجهون سهامهم إلى السماء، يتحدون الله تعالى في قولهم: لقد قضينا على أهل الأرض وسنقضي على أهل السماء. فيرسل الله عليهم حوت النقف فيقضي عليهم فيسقطون على الأرض كالحفة الهامدة، ثم يرسل ماء دفاق من السماء يغسل كافة أرجاء الأرض من أثر يأجوج ومأجوج وما خلفوه من دمار، ثم ترجع الحياة من جديد إلى الأرض وتزدهر النباتات والغابات بشكل كبير، ويرجع الناس إلى حياتهم الطبيعية بشكل تدريجي، يعيشون في أمان حتى يبعث الدجال على الأرض. ثم يأمر الله ببعث المهدي لينقذ أهل الأرض من هذه الفتنة العظيمة. شكرا لكم على حسن المتابعة، ونتمنى لكم رحلة ممتعة معنا في الفيديوهات القادمة والقصص الجديدة من قناة معالم فلكية.